السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة معانا العربية التويوتا الملكة. عارفينها التويوتا الملكة؟ العربية دي راكب فيها كاسة بيونير. ادي الكاسة اهو، وده المكان اللي كان راكب فيه. طبعا ما ينفعش يركب 10 بوصة، بس احنا قلنا ايه، نخترع النهاردة. هنركب في المكان ده 10 بوصة. ازاي بقى؟ تابعونا وانتوا تشوفوا ازاي ركبنا في العربية التويوتا الملكة كاسة 10 بوصة. احنا خلعنا الفريم ده، تمام. وده الشاشة اهي اللي هتركب اندرويد. شوف انت بتحول عربيتك القديمة لكاسة اندرويد وقصة تانية خالص. تحويلة، بتحول العربية كأن عربية فيها فتيس عادي وبتغيره فتيس اوتوماتيك بالظبط، تمام. ده اديكوا شايفين منظر الشاشة اهي، شاشة 1 رام وفيها اندرويد طبعا. وبعد ما تعبنا في التعديل ركبنا الشاشة في المكان زي ما انتوا شايفين اهو، وثابتة تثبيتة كويس، يعني مش اي كلام، يعني ثابتة تثبيتة محترمة. احنا كده بندخل جوجل بلاي، بندخل الجيميل عشان تشتغل. والشاشة زي ما انتوا شايفين لازقة فين، لازقة في الفريم، يعني كأن زي الفريم اللي بيجي كده بالظبط. وغيرنا منظر عربية. احنا بندخل جوجل بلاي اهو، هيفتح معانا، تمام. اهو فتح معانا جوجل بلاي وتنزل برامج. الكاسة الاندرويد جامد يا جماعة، ما تستهونوش بيه. بتنزل برامج زي جيت اوديو كده، برامج فيديو. يعني انت مثلا عندك برنامج الفيديو اللي في الكاسيت مش شغال على امتداد معين، انت بتنزل برنامج تحويل امتدادات تشغل عليه الفيديوهات براحتك. ده اقل حاجة يعني. غير التحديث، الكاسيت بيتحدث على طول. يعني اندرويد ليه ميزة برضك، مش اندرويد وخلاص. وادي اليوتيوب اهو، مش كانش عايز يتحدث، دخلنا عليه وحدثناه اشتغل اهو، تمام. ودي القناة بتاعتي، شغلنا منها فيديو اهو من الفيديوهات اللي عندي على القناة. شوفوا منظر اليوتيوب شكله ايه في الكاسيت. يعني الاندرويد مش حاجة اي كلام يا جماعة، حاجة محترمة وبيشغل لك. كيف انك بتخش على النت منه برضه، بتخش على اليوتيوب وعلى جوجل بلاي والواتس وماسنجر والفيس، كأنه موبايل في العربية بالظبط. وبص منظر الشاشة في الطابور شكلها ايه. شايفين يا جماعة منظر الشاشة؟ تمام. شاشة 10 بوصة في تويوتا الملكة. احنا حابين نخترع النهاردة، والحمد لله الاختراع تم على خير. ركبناها وثابتة تثبيتة محترمة بس. ومسرحية شغالة اهي وزي الفل. وتعلم تنط من الشاشة او تعلم من التاتش، يعني الزرار فيها تاتش كمان. واديك شايفين جودة الصورة، جودة صورة محترمة في تويوتا ملكة، تمام. وده شكل الشاشة النهائي بعد ما ظبطنا الإضاءة من حواليها، تعديل وتركيب شاشة 10 بوصة شكل انسيابي مع طابلو العربية. مع تحيات حمادة دي جي.